بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قبل القصيد أبدأ هذا 5 أبيات من عبارة عن سؤال. قال لكم الله شي لاعب لعب واحد قال لكم الله شي لاعب لعب واحده يلعب ويحكم ويتفرج على نفسه. قال لكم الله شي لاعب لعب واحده يحكم ويلعب ويتفرج على نفسه. جمع 11 نفر في منطقه حده وقال لهم نتفصل 6 على 5. لا كان هذه الفريقي لا تفضل ممنوع صد الكرة منه ولا لمسه. خلاه يشوف الكرة من حيث ما وده الجزاء بلقي تسلل حق ولا كبسه. لكن حيث الله خلاه يشوف الكرة من حيث ما وده جزاء بلقي تسلل حق ولا كبسه. لكن ويسلم الكاس من يده إلى يده. ويسلم الكاس من يده إلى يده. أمانة عقل هذا ويمر السن. لعبه الواحده يخرب دولة الوحدة. لعبه الواحده يخرب دولة الوحدة ويعتبر في ديمقراطية نفسه. أو قصير قال سلام يبلغ عدم والشاق الراية لها وأصحابها نهديه بالموضوع. سلام تسمع بها سلام تسمع دوية اللحن والضالع وتردد حرمت في صوتها المسموع. ويضربوا له رجال العز في هذا عدم هي الأصل والباقي منهم فروع. العز والمجد منها والكرم نابع وحبها في جميع الأفئدة مطبوع. العز والمجد منها والكرم نابع وحبها في جميع الأفئدة مطبوع. سلام وانا إذا سلمت في الواقع. سلام وانا إذا سلمت يا سامع. فله أماني جماعة تشفي الموجوع. رجال الإصلاح والإصلاح في الواقع له في بلاد اليمن قصة وله موضوع. هو حزب من ساعة الميلاد بيصارع ضد الفساد الإداري والغلا والجوع. اسمه تجمع. هو حزب من ساعة الميلاد بيصارع ضد الفساد الإداري والغلا والجوع. اسمه تجمع. ونهجم مثلها جامع وفكرته شلها من صافي الينبوع. وقادته كلهم تاريخهم ناصع. حب العقيدة لديهم والوطن مزروع. وأعضاء ما منهم فاسد ولا صايع ولا منافق ولا كاذب ولا جربوع. لين أعضاء ما منهم فاسد ولا صايع ولا منافق ولا كاذب ولا جربوع. لين بشدة وشامخ بس متواضع. فريق في النوع ما مش مثل النوع. إصلاح يعني وطن في التنمية راية. إصلاح معناه إنهاء زمان الشيوع. إصلاح معناه رجعة حق الضايع. إصلاح يعني تجمع شعبنا المجموع. معناه عزة ومعناه أن تكون شاجع وتدي الحق لا خايف ولا مفجوع. ما دمت إصلاح رجلك في السماء صادق. إصلاح كلها وراسك في السماء مرفوع.
ما دمت إصلاح رمزك في السماء ساطع، إصلاح كلها وراسك في السماء مرفوع، لأنه عن الحق والمظلوم بدافع عن الحكم، ما هو اسمه حد مدفوع، يسعى إلى الحكم لا هاوي ولا طامع، لكن بيجبرهم أعمال النظام مشروع، نظام لا حظ من عنده ولا واقع، والصدق ميت لديهم والحياة منجوع، والعدل مفقود عنده، والوفا ضايع، والتنمية ضايعة، والكهرباء مقطوع، والسلب عادة ومن بينهم شايع، والسلب والنار مشوا عندهم ممنوع، والظلم زايد، ودخل الفرد مجاري على مدى الشخص من جور الغلا مصروع، تلقى بيلي وهو بيهب في الشارع متحمل الصف والشاكوش والباروت من قصبه سالك الإشكال وجاره، إذا رأيت تقول هذا طفل ملذوذ، إذا رأيت تقول هذا طفل ملذوذ، به ناس يحلم يوم في ليلة الشارع، به ناس يحلم يوم في ليلة الشارع، وهو بياكل ولا ثاني يشجعه، كلفت لنا كل شيء لا تنشر الواسع بالأكبر ما يكفي حقها المجموع، كلامهم خلق تابع خطهم تابع، كم يا مشاريع ما فعلوا ولا مشروع، حتى الحوار حقهم مشروع والنعم، هو تقطير بس يخدع شعبنا المخدوع، من يوم المشترك قال لي من باطل، وهو يكذب عليه أسبوع بعد أسبوع، نسد نازل وجد تخريج من طالع، نسد طالع وذي نازل له مخلوق، وفوقنا بين ذي نازل وذي طالع، وطلع الشعب خارج كل خارج الموضوع. نسد نازل وجد تخريج من طالع، نسد طالع وذي نازل له مخلوق، وكودنا بين ذي نازل وذي طالع، وطلع الشعب كل خارج الموضوع. هون شويه وهو بيزيد في الطالع. الخط 12 قال أصفر كلام ممنوع، يا ضرباني كلام بس الفرا ضايع وقد عمك التوازن حقها مبلوع، قال اركبوا وطلب عمالكم جاري من ما صلوا على وسط غير دموع. هون شويه وهو بيزيد في الطالع. الخط 12 قال أصفر كلام ممنوع، يا ضرباني كلام بس الفرا ضايع وقد عمك التوازن حقها مبلوع، قال اركبوا وطلب عمالكم جهنم من ما صلوا على وسط غير دموع. جينا نتعشى بايكبر على الراجع، قال بس الثورة وما قدوا مرفوع، بالحين يا شعب بنلجأ إلى الشارع، بالسلم ندفع ذراع الفاسد والوقوع، قد أدريكم من الدلال والبائع بالجحد والدين قد الصيام المبيوع، وقف مع الحق يا شعبي ومدافع عن حقك الضايع وعن حقك المنزوع، لا حشك الرابع أنت حشك السابع، لأنه يوقف ويدينا الخبر مفتوح. لا حشك الرابع أنت حشك السابع، لما